بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المخاطب بقول الله رب العالمين: إنك ميت وإنهم ميتون، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. ثم أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل. باسمي وباسم آل الكحيل ننعى إلى العالم الإسلامي والعربي وفاة مولانا وشيخنا الشيخ الجليل والعالم النحرير والمربي الفاضل الشيخ محمد سعيد الكحيل، الذي وفاه الأجل في المملكة العربية السعودية اليوم الاثنين ل7 خلت من ذي القعدة عام 1433 الموافق 23/9/2012، والذي نسأل الله تبارك وتعالى أن يسدل شآبيب الرحمة على قلب وروح وجسد فقيدنا، وأن ينزل الصبر والتسليم لقضائه وقدره على قلب زوجته وأبنائه وبناته وأحبابه ومريديه. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يأجرنا في مصيبتنا وأن يخلفنا خيرا منها إلى جوار ربك. يا سيدي، يا من قدمت للإسلام والمسلمين كل خير وكل عطاء وكل علم وكل زهد وكل فناء، نعزي أنفسنا ونعزي أسرتنا ونعزي إخواننا وأحبتنا من الذين تربوا على يديك. أجل سيدي، نعزي نفسنا بوفاة شيخ عظيم قدره فوق النجوم، أفاض الخير فينا فاكتسبنا به هديا وعلما كالسديم. لقد رحل الإمام ابن الكحيل، وفاضت روحه نحو الرحيم. فأسكنه إله دار الفردوس، فأسكنه إله الفردوس الأعلى، ومتعه بأنواع النعيم. أدم ما بث فينا من خصال، فخير الإرث إرث من حكيم. عبيدك يا عليا فوق عرش، أراد رضاك في نشر العلوم. بقرن إلا نيف، بقرن قد قضاه حال زهد وصبر في العبادة من قديم. دمت طيبا ودمت ميتا إلى جوار ربك يا سيدي. جزاك الله عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. جزاك الله سبحانه وتعالى عنا وعن مريديك خير ما جاز أستاذا عن تلامذته، ومريدين عن شيخهم ومربيهم، إلى رحمة الله. إن لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل. إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن، وإنا على فراقك يا سيدي لمحزونون، ولكن لا نقول إلا ما يرضي الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.